مئات الحكايات لأناس أصلهم واحد، بس قصصهم هواية مختلفة. حقيقتهم، أحلامهم، أغانيهم، ثقافتهم، وحتى كلامهم. وياهم رح نفتح كتب الذكريات ونسمع منهم أبرز تحدياتهم. أكيد هذه الحكايات بها ثقافة، فن، وموسيقى. كل هذا وأكثر رح نقدمه كل جمعة باستراحة مليانة متعة وإلهام. قريبا على شاشة قناة الفلوجة.